سلام. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. مرحبا بكم في القناه تاعنا. كما كتشوفوا يا البنات، اليوم وصفه خطيره لزياده الوزن. هاد الوصفه على بالي بلي ناجحه 100%. جربتها على نفسي وخرجت فيها. اللي نقول لكم لاول مره تشوف قناتي تضغط على جمع الفيديو والاشتراك في القناه، ومرحبا بكم كامل. شوفوا واش نحتاج في هاد الوصفه. نحتاج الى الحليب، كاس حليب، ونحتاج تانيك الى الكارانطيطه ولا مسحوق الكارانطيطه. شوفوا هنا عندنا في الجزائر كارانطيطه. هذه هي واش هي هاد الكارانطيطه؟ هي عباره عن حمص مطحونه، يعني مسحوق الحمص. فوالا هذه باش المشرق ولا يفهموا واش معناتها هذه الكارانطيطه. ونحتاج تانيك الى حليب البودره، لحظه. فوالا انا عندي هذه لويا، ودوك تشوفوا معايا كيفاش نخدموا هاد الوصفه. نجيبوا هذاك الكاس تاع الحليب ونزيدوا له 2 مغارف من مسحوق الكارانطيطه ولا مسحوق الحمص مطحونه. فوالا 2 معالق. هاد الوصفه بزاف ناجحه، انا عن نفسي جربتها ولقيت فيها نتيجه. بعدها نضيفوا 2 معالق من الحليب بودره، لحظه. وصفة سهلة وبسيطة ومكوناتها بسيطين، وبليس دو سا فيها بزاف معادن طبيعية وفيتامينات اللي يحتاجهم الجسم تاعنا، ماشي دوك الخلطات اللي مانيش عارفة ماكش عارفة واش فيهم. نحضروا وصفات طبيعية في المنزل بكل بساطة. كما كتشوفوا بعد ما درنا 2 مغارف تاع لحظة نحركوا الكاس تاعنا عادي باش كي تشرب به ما تلقايش هذوك التكتلات تاع الكارانطا والحليب تاع اللحظه. توجور تقعدي تحركي هكا وتشربي، تحركي وتشربي حتى تكمل. ما كاش اسهل من هاد الوصفه يا البنات. فوالا البنات، شوفوا هذه الوصفه تشربوها 2 خطرات الى 3 مرات في اليوم. اذا قدرتي 3 مرات اشربيها 3 مرات، ما حتكلفك والو. مون با 5 دقائق وانت كي حضرتيها. هاد الوصفه بزاف مفيده. المكونات تاعها كاس حليب، لحظه، بودره والكارانطه. ولو كان تقراو المكونات اللي موجودين في هاد العلب راكو حتعرفوا القيمه الغذائيه اللي راكو ديتوها للجسم تاعكم، اللي راهو الجسم تاعكم استغلها واستفاد فيها. شوفوا غير في الكميه تاع الكارانطه، شوفوا واش فيها سكريات، بروتينات، دهنيات، كل شيء طبيعي، ما تخافوا من والو. و392 كيلو حريره. ايماجينيو معايا الجسم تاعك شحال حيستفاد. فوالا وانتي تشربيها زعما 3 خطرات في اليوم، اكيد حتجيب نتيجه، واكيد راكي حتستفادي، والجسم تاعك غادي كما يقولوا يغلظ وتزيدي في الميزان. فوالا وكما كتشوفوا تانيك البودره تاع اللحظه بزاف تانيك غنيه. شوفوا شحال فيها كميه من الفيتامينات والمعادن. كما على بالكم الحليب بالبودره ماشي كيما الحليب السائل اللي نشريوه. فوالا البنات، انا ماذا بيا كامل تجربوا هذه الوصفه، وعلى ربي ان شاء الله تنجح لكم وتخرج عليكم، وتحطوا لي في الكومونتير بلي هذه الوصفه نجحت لك وخرجت عليك وزادتك شحال في الميزان. انا هذا الشيء كامل نديرو على خاطركم باش نتوما تاني تستفادوا. انا ملي جربتها اني في اقل من اسبوع زدت بكيلو وراني نكمل فيها. على هذيك جيت نفرحكم، على بالي بلي كاين بزاف كيما انا. البنات انا معليا غير نقول لكم ما تنسونيش بالجمع الفيديو والاشتراك في القناه، ومرحبا بكم. نخليكم على خير الى فيديو اخر ان شاء الله. سلام.